من ما اليوم عيد الحب، نتوما نبغيك ربك. غادي نعطي لكم الوصفة العلمية باش كنطيحوا في شي حد. تام. إيلين فيشر، anthropologue ميريكانيه، اللي افترضت بان الحب مبني على ثلاثة العناصر. الاول هو الشهوه، هو ديك الانجذاب الجسدي اللي كنحسوا باش كيعجبنا شي واحد، عنده علاقة مع الهرمونات الجنسية كيبحال التستوستيرون والاستروجين. الثاني هو الشغف، ملي كنكونوا مع الشخص اللي كيعجبنا، نورادرينالين والدوبامين كيعمروا لينا دماغنا، كنحسوا ب l'énergie طالعه، قلبنا كيزدح ومشاعرنا مركزين مع ديك الشخص اللي كنحبو. في نفس الوقت المستوى ديال السيروتونين كيهبط، وهذا يمكن السبب ديال علاش كدوز نهار كامل كتفكر فيه ولا فيها. اخيرا كاين التعلق، كاين شي وحدين اللي كيسميوها الولف. l'oxytocine ولا vasopressine كيلعبوا دور مهم في هذه المرحله. هاد الهرمونات هما اللي كيبنيو الاحساس ديال الثقة والحنان ما بين الازواج مع المده. الحب الرومانسي شي حاجة جميلة ومعقده، وممكنناش نفسروه غير من الناحيات ديال الانجذاب البيولوجي. كما قال محمود درويش: ان تقتليني وان توقفيني من الموت، هذا هو الحب. تهلاو.